الحمد لله المتوفي بالوحدانية هو الله، الفرد المتفرد بالفردانية هو الله، العظيم المتعدد بالعزة هو الله، القدير المتقدر بالقدرة هو الله، الأول هو الله، والآخر هو الله، والظاهر هو الله، والباطن هو الله، قبل كل شيء هو الله، وبعد كل شيء هو الله، فإن قيل لكم فمن الله قولوا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله حبيب الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين فضلا خصوصا الإمام والصحابة وآخر أمير المؤمنين وفي الصديق صاحب رسول الله وعلى الإمام أدنى أمير المؤمنين والفاروق على أعداء الله وعلى الإمام عثمان جنورا زكيا من كلام الله وعلى الإمام شيخ أمير المؤمنين علي رضي في ناس أولياء الله وعلى الإمام الإمامين الفاضلين الكاملين السيدين الشهيدين القديرين المقبولين المظلومين المظلومين بالبلاء الصحابين وبالقضاء العادل ومسيح الشفاعة الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى المطمئنين من قدم على سيف شريفين المهتمين المحترمين حمد وعباس وعلى من تابعه من الناس ولا جميع الفرق المهاجرين والأنصار والتابعين لبرائع الأخيار إلى دار الكرام وأسلم تسليما دائما أبدا حمدا كثيرا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله فإن رأس السعادة تقوى الله الدنيا دار البلاء والآخرة دار العطاء الدنيا دار الجماع والآخرة دار الوفاء الدنيا دار الفناء والآخرة دار البقاء الدنيا أولها سرور وأوسطها أمر وآخرها موت وخروج الدنيا أولها سلام وأوسطها طلاق وآخرها خراب مسكين ابن آدم مسكين شاب الظهر والقوم جلالا ومن الرحم والفراش التراب ولم يتم مال ومنصور وعلى الحساب حلالها حساب وحرامها نار وشبهات وعتاب وعطى الدنيا والألباب الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى اله واصحابه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بدل الرسل والصحابه وصل على محمد وعلى ال محمد بدل من قال وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الانبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى كتابك الامين على السماوات والارض وارحمنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لي ولوالدي وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء والاموات انك مجيب الدعوات ورافع الدرجات وفي البركات وقاضي الحاجات برحمتك اللهم يا الخلفاء الراشدين والامراء المهديين الذين جروا بالحق وكانوا يعملون اللهم اعز الاسلام والمسلمين وبدوام الشريك سيد الانبياء والمسلمين واعز ولا تكن وفق لخدمه الدين والوطن اللهم اجعله رحيما مشفقا العلماء والامراء والفقراء والمساكين ورعيا وانصره لنصرة الأحكام الشرعية اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى